مرحبا الناس الكل. Donc اليوم باش نكملوا révision مع بعضنا le chapitre 2 في ال principes de gestion destiné les étudiants de l'ISCAE اللي يقراو première année LFG. Donc البارح هبطت الفيديو في groupe UGT ISCAE، باش تلقى الفيديو disponible bien sûr على طول، فيها le premier chapitre اللي هو je pense اسمه l'entreprise. Voilà, donc la vidéo elle est disponible sur le même channel YouTube اللي باش تلقاو عليه الفيديو هذايا. Il suffit donc de chercher un peu يعني في وسط channel. Déjà ما عنديش برشا فيديوهات هبطتهم، فما des cours de master, vous n'êtes pas concerné par cela، فما نتاع fondamental fondamental شو اسمه هو principe de gestion نتاع deuxième semestre، هذوكم على رواحهم مكتوب عليهم deuxième semestre. انتوما vous êtes concernés ب les chapitres نتاعكم، déjà قاعد نكتب لكم يعني premier semestre في ال description تاع les vidéos. Bref, donc le premier chapitre, l'homme. L'objectif من ال cours من شو اسمه chapitre هذا باش نقراو l'identification, la description et l'identification des déterminants du comportement individuel. On va expliciter la notion de groupe et de structure et définir le rôle et le fonctionnement et la fonction RH, ressources humaines. باهي, pour introduire, une ressource fondamentale pour l'entreprise, c'est l'homme. يعني les entreprises اللي يحترموا رواحهم بالكدا ديما تلقاهم حتى في les slogans نتاعهم ils misent sur l'être humain. علاش؟ خاطر le capital humain, c'est la vraie richesse d'une entreprise. يعني نجم انا نحط مليارات المليارات ما عند عباد ما تعرفش تخدم et puis ما نخلطش l'objectif نتاعي. علاش؟ خاطر ما عنديش les compétences nécessaires باش نجم j'exerce mon métier معناها dans les normes de l'art. Bref, l'individu, être ou bien savoir. أول حاجة, les déterminants du comportement individuel، يعني شنو هي الحاجات اللي تحدد ال comportement تاع العبد. Les déterminants هذوما, c'est un ensemble de facteurs qui, à un moment donné, sont en étroite interdépendance et produisent un effet complexe: la personnalité, la perception, les valeurs. أول حاجة لهنا نركزوا عليها، قالك c'est un ensemble de facteurs qui, à un moment donné. علاش à un moment donné؟ خاطر l'être humain, il a un caractère turbulent, tout le temps changeable، يعني il change d'humeur, il peut changer de perception. ينجمو عنده نفس les valeurs من نهارتها هو il n'était pas de bonne humeur, donc il doit changer. Bref, si on parle de l'être humain, on est en train de parler de l'être le plus complexe et de la chose la plus ambiguë à expliquer. يعني يلزمنا نحطو كلمة à un moment donné، خاطر le premier jour نتاعك في الخدمة, ce n'est pas le cinquième, ce n'est pas بعد 10 سنين خدمة، وماهوش كيما زادا قبل ما تدخل تخدم بنهار. يعني تنجم تكون motivé وتحب تخدم وتحب تعمل برشا حاجات وتحب تقدم، mais le jour اللي تعدي l'entretien, une fois دخلوك l'entreprise، تلقى روحك démotivé، ما عادش عينك ومش عاجبتك et cetera. يعني لو كان فما حاجات qui déterminent le معناها كان فما حاجات qui déterminent le comportement individuel de la personne، راهي l'interdépendance ما بين sa personnalité، شخصيته، la perception, comment il voit les choses، كيفاش هو يرى في الحاجات، و les valeurs اللي هما القيم نتاعو. باهي، تويكا باش نحكيو على la motivation de l'homme. في ال motivation فما بحر معناها نتاع خدمة بدات من l'école des bon خاطي ال cours نتاعكم. المهم فما des écoles de pensée كيما le Taylor، معناها كيما مع تايلور، مع فايول، مع l'école classique et cetera وكل. يعني برشا عباد خدموا على ال motivation من 1940، 1930 وانت جاي لتوا، وكل مرة تجينا un autre courant de pensée واحنا on évolue pour comprendre، معناها نحبوا نخلطوا لل formule magique اللي تخلي العبد toujours motivé، ديما impliqué، ديما engagé في الخدمة، ديما يعطي في 120% voire même 150% من l'effort اللي نجم يقدمه. فما trois éléments qui caractérisent la motivation. أول حاجة عندك le besoin, ce qui incite la personne à agir. Le besoin الحاجة أم الاختراع نجم نقولوا، mais لهنا نحكيو على الحاجة، le besoin, le manque، وقت اللي تبدا حاجة نقصتك يلزمك tu dois agir pour l'avoir. في وسط الخدمة l'être humain, il a besoin de beaucoup de besoins. أول besoin يستحق له اللي هو le besoin d'hygiène والا le besoin primordial، اللي هو il se résume في حاجات سهلين على الاخر. سامحوني، باهي، je m'excuse على التليفون. باهي، أول حاجة يستحق لها العبد في. الخدمة اللي هو le besoin d'hygiène. ما نجمش انا نخدم في بلاصة ماهيش نظيفة، ماهيش منظمة، ما فيهاش WC، علاش لا des vestiaires لو كان انا نستحق باش نبدل حوايجي. Bref، يعني يلزمني نكون موجود في بلاصة فيها حيوط، فيها des équipements، فيها حاجات ال primordiales على الاخر. Une fois le besoin هذا satisfait، نولي نلوج في حاجة اخرى، نتعدى level 2 اللي هو le besoin de la sécurité. يعني انا je cherche la sécurité في وسط الخدمه، كيما زاده je cherche la sécurité de l'emploi. ما نحبش انا نبدا نخدم شهر، بعد تجيني تقول لي هاي سيدي برا روح، ما عادش حاجتنا بيك. Une fois les deux besoins هذوما ils sont satisfaits، اموري منظمه، contrat موجود، معناها كل شيء واضح، نتعدى الحاجة اللي بعد. عبد عنده contrat يخدم isolé وحده ماهيش حاجه، donc je cherche à être معناها inclus في وسط groupe. يعني je cherche l'appartenance، le besoin de l'appartenance. يلزمني يكون je fais partie d'une unité sociale في وسط l'entreprise، que ce soit نعمل صحاب ثلاثة أربعة من الناس، ندخل في الجو ونكون ما نعرفش أي حاجة، المهم je dois bien m'intégrer. Une fois يعني les besoins d'hygiène متوفرين و satisfaits، تعديت l'étape 2 اللي هي le besoin de la sécurité، c'est bon، bien satisfait. نتعدى لل troisième اللي هو intégrer un groupe، يعني le besoin de l'appartenance. من بعد نولي نحب وقت اللي انا نخدم في خدمتي، les gens ils reconnaissent الخدمة نتاعي ويقولوا لي صحيت، يعني le besoin d'estime. Je veux qu'on estime معناها mon travail، qu'il est bien، qu'il est ما نعرفش انا ناقص حاجة، المهم j'aimerais bien معناها que العباد يعطيونا le feedback هذاك. Une fois العبد il a satisfait الحاجات هذوما الكل، يخلط لل level ultime الاخراني بالكل، se réaliser à travers son travail. C'est un besoin à satisfaire. وقت اللي يبدا العبد يخلط المرحلة كونه هو tellement il a une liaison قوية على الاخر بال entreprise نتاعو، donc il se réalise à travers son travail. تولي كي تقول واش تعمل في الدنيا، أول حاجة يسميها لك اللي هو خدمته كذا. ينجم يكون هو ما نعرفش عنده زوج صغار وعائلة وما يحب يشري كرهبة جديدة، شري دار، عنده actualité في حياته كذا. تقول واش تعمل، يقول لك نخدم في كذا، نخدم في société الفلانية، وكا بكل فخر واعتزاز. Bref، به ال parenthèse اللي حليناها على les besoins، il s'agit des besoins de l'employé selon Abraham Maslow، qui fait partie معناها من une école معينة. مانيش باش ندخلو في les détails هنا خاطر ماهيش تابعة ال cours نتاعكم برشا، mais عادي جدا نجم تجيكم في l'examen les besoins هذوما. انتوما vous devez savoir que ما نجم نتعدى من level الاخر الا ما يكون الاولاني satisfait. يعني العبد طبيعته هكاكا، شد صباع يحب يشد اليد كامله. Une fois il a intégré un groupe، يولي يلوج في l'estime، خلط l'estime ونشكرو فيه، يولي il se réalise à travers son travail. يعني هكاكا يمشي بالدرجة بالدرجه. Déjà اسمها la pyramide de Maslow. به، حكينا donc على trois éléments: الاولاني اللي هو le besoin، الحاجة الثانية l'action. يعني الحاجات هذوما الكل اللي نحنا قاعدين نحكيو عليهم من قبيله. هانا يا سيدي on a satisfait les besoins تاع العبد، اي اما هو انا مانيش ماشي l'entreprise pour satisfaire mes besoins personnels، لا، انا ماشي pour satisfaire les besoins نتاعي، و l'entreprise elle doit veiller à satisfaire les besoins نتاعي باش انا نردهم بعديك une action. يعني ال reflet نتاع la motivation نتاعي نصبها كلها في الخدمه، يعني l'action، le caractère dynamique. Une fois انا وليت نعمل في des actions، يلزم les actions هذوكم نخلط بهم ال but معين. لهنا انا ديما نعطي exemple simple على الاخر، خاطر bon مستانس ريفز كان لولادنا تاع l'UGET، mais ميسالش نعطيكم l'exemple كيف ما هو. يعني ولادنا نحنا، une fois les besoins كلهم ils sont satisfaits، ils sont bien formés ويعرفوا شنو هي خدمتنا و ils sont motivés باش يخدموا في l'UGET et cetera، من بعد il ne s'agit pas d'une action كون ندخل مثلا نلقى واحد ما نعرفش ينظف في البيرو، يمسح ولا يسيق ولا، يعني ça nous arrive معناها باش نعملوا الحاجات هذوكم الكل، يعني نظفوا بيرونا، نريقلوا امورنا الكل، mais ce n'est pas une action، خاطر le but اللي حاجتنا بيه كونه عنده خدمة معينة يلزم يخلط لها وهو قاعد يخدم في l'UGET. يعني لو كان نحنا عندنا مشكلة لازمنا ندافعوا على les étudiants، c'est notre but ultime. ال but ultime هذاك وقت اللي باش نخلط له، يلزم يكون العبد motivé، il fait des actions، يعني يعمل un sondage، يعمل حاجة ينجم يخلط بها لل but نتاعو. اما موش il tourne l'action نتاعو، يجي يحط كرسي مثلا ويقعد في البيرو. 10 سوايع، يقول لك لا، انا نستنى في les étudiants باش يجيني مشكله نقضيها له. Il vaut mieux que كان ينجم يعمل حاجات اخرين الف مره خير من هكاكا باش يخدم. يعني ce que je voulais dire، تبدا motivé، on a satisfait les besoins نتاعك في الخدمه، mais l'action نتاعك عمرها ما تكون اكسيون ماشيه في الهواء. يلزم l'action نتاعك تكون orientée vers quelque chose qui te retienne، سامحوني، في l'entreprise. يعني le but، ce qui soutient l'action en cours، ce qui l'oriente. يعني يلزم العبد يكون motivé، les besoins نتاعو satisfaits، يلزم il fait des actions pour atteindre un but bien précis. La motivation peut être de nature salariale، professionnelle، psychosociale. باهي، on peut motiver à travers l'argent. يعني لو كان انا نقول لك تقد لي هذايا ونعطيك 500 دينار، تقول لي لا، نقول لك 800 الف في الشهر وتجي تقدها، نقول لك OK. مش معناها شريتك بالفلوس، الفلوس هذيك هي من الاخر، يعني ما تستحقش برشا تفسير. On peut être motivé بال salaire. هو لهنا قال لك la motivation peut être de nature salariale، تنجم تكون في d'autres conditions. نجم نعطيك فلوس الدنيا وتقولي لا، البلاصه هذه ما نخدمش فيها. Mais فما des cas اللي يقول لك انا خويا خلصوا فيا بالقدا، donc يحرثوا عليا ما يحرثوش، كان لازم يقولوا لي جادهن السقف، المهم انا نخدم. On peut avoir une motivation professionnelle. نجم انا tellement j'adore ce que je suis en train de faire، يعني راني مستعد باش نجي نعمل لك 10 سوايع زايدة في الجمعة، المهم انا je suis satisfait et bien motivé خاطر j'aime ce que je suis en train de faire. حاجة ثالثة نجم تكون psychosociale. ينجم يكون tellement l'environnement au sein de l'entreprise طيارة، مزيانة على الاخر، والعباد اللي يخدموا معايا une très très belle équipe، que انا نهار اللي تجيني une autre entreprise تقول لي نعطيك double نتاع salaire، نقول لهم لا، je refuse، je reste chez X entreprise. يعني la motivation ماهيش حاجه ك complexe ما تتفهمش. فما حاجات نوفرهم في وسط l'entreprise، des politiques يكونوا dans le plan stratégique، معناها يعني نوفرهم ونتعاملوا بهم au sein de l'entreprise، comme ça كل واحد يلقى بلاصتو. Côté salaire، نجم نموتيفي العبد بال salaire، نجم يكون motivé professionnellement، يعني lié بالخدمه نتاعو، ينجم تكون psychosociale. لهنا نجم نعطيو exemple في ال salarial. ينجم يجيك un ingénieur يقول لك انا خدمتي مستحق نتعامل مع برشا عباد في المؤسسه، خويا يعطيني 4 ملايين في الشهر وانا تنخدم لك الخدمه اللي تحب عليها الكل وتصبح على خير، رسمي لي PC، connexion وكهو. الحاجه الثانيه، نجم يجيك عبد يحكي لك على la motivation professionnelle في ال cadre نتاع un enseignant par exemple. L'enseignant، il est motivé خاطر هو il peut aimer ce qu'il est en train de faire. هو il a choisi d'être un enseignant، هو يحب خدمة التعليم، يقول لك أنا من رجال التعليم وندافع عن التعليم etc. Donc il peut avoir une motivation professionnelle. في ال psychosocial، لهنا on est en train de parler d'un concept plutôt qui a émergé il y a pas longtemps. لهنا في ال psychosocial موجودة من قبل، من 1920 وانت جاي حتى تو، mais تو بدات تظهر أكثر. علاش؟ خاطر العباد ولاو يخمموا في ال volet psychosocial. يلزم l'environnement de travail يكون باهي، مرتاح على الاخر، خاطر فما une forte concurrence، نحب ولا نكره، في تونس المتخرجين برشا، mais on a une pénurie de compétences. يعني مش pénurie de la main d'œuvre، la main d'œuvre متوفرة، mais la pénurie de la compétence موجودة. صحيح كل عام نخرجوا في درا قداش من étudiant bac plus 5 وعباد قاريين و bac plus 3 وكل شيء، mais عندنا نقص كبير على الاخر في كل المواهب والقدرات نتاع ال soft skills وال hard skills مع بعضهم. يعني on a une pénurie de compétences. لهنا كي نخدموا على ال psychosocial، يلزم نوفر انا للانسان اللي باش ريكروتيه احسن ظروف ينجم يخدم فيهم، ونخمم في ال coordination نتاع l'équipe، تاع ال groupe نتاع الخدمه، comme ça نجم je peux atteindre l'objectif نتاعي اللي هو motiver les gens، orienter les motivations نتاعهم في action qui va les mener à un but. Partie 3, les différences individuelles. Les différences individuelles peuvent être liées au sexe ou à la culture. كل واحد فينا منين جاي. Bon، قبل كل شيء le sexe، homme، femme، معناها معروفة. وعندك la culture. La culture، لهنا العباد كل واحد comment il définit la culture. فما deux types de culture en fait. فما ال culture de l'entreprise، يعني تدخل l'entreprise هذيك تحسهم العباد، تحس un esprit jeune. حتى من les couleurs والعباد كيفاش تتصرف، العباد تضحك وتلعب وكل شيء. فما عباد اللي تمشي تلقاهم ميسالش يعملوا قهوتهم يكملوا 9، يبداو خويا بعد القهوة 9، الناس الكل تخدم، تبدا الماكينة تدور، عباد motivés ومنظم. يعني la culture في وسط l'entreprise نجم يكون un milieu sain، نجم يكونوا عندهم culture مثلا تاع هزين وجيبان الكلام والتكمبين بين بعضهم وكل، يعني الشيء هذا الكل وارد. هذيك تتسمى ثقافة المؤسسة مهما كانت بالباهي وإلا بالخايب. بخلاف هذاك احنا لهنا نحكيو على les différences individuelles، يعني لهنا نحكيو على العبد وعبد بجنبه، sexe homme femme، وإلا la culture نتاع العبد. انا واحد من الناس في ثقافتي كونه ما نعرفش، تربيت على حاجات نحب كيف نمشي l'entreprise je m'impose نوفرهم، يعني je veux être dans mon milieu. يعني الحاجات اللي انا ما نقبلهمش في دارنا، في القهوه، في الشارع، مع اصحابي، زاد راني مانيش نقبلهم في المؤسسه. Bref، تعدي الحاجه اللي بعدها، section 2، le groupe. Définition et nature du groupe. Pour que deux personnes ou plus puissent être reconnues comme faisant partie d'un groupe, un certain nombre de conditions objectives doivent être réunies. تويك باش نعطيو les trois conditions اللي يخليونا ولا يخولونا باش نقولوا اللي الانسان هذاك il fait partie du groupe. اول حاجه، avoir des objectifs communs. ما نجمش نحكي على groupe وين ما عندهمش عباد un objectif commun. لهنا نوضحوا حاجه صغيره. وفات العباد في الدنيا نجم نقسموهم برشا حاجات، نجم نقولوا هذا c'est un regroupement de personnes، هذايا c'est un groupe de travail، هذايا c'est un ما نعرفش انا c'est une équipe. وفات الفرق ما بيناتهم ماهوش بعيد ياسر، mais فما فرق كبير. يعني كي نحكي على groupe، ال groupe il peut avoir des objectifs communs، كيف ما زاد une équipe il doit y avoir معناها la même chose، des objectifs communs، mais فما une certaine différence ما بيناتهم مش باش تعداولها تو. تويكا كي نحكيو نرجعو لل groupe نتاعنا، فما deux types de groupes وفما trois conditions لازم يتوفروا. الاولانية un objectif commun باش نجمو نكونو groupe. Si on n'a pas vraiment d'objectif commun، alors on n'est pas un groupe، on est des personnes qui travaillent ensemble هكاكا من غير ما يفورميو un groupe، خاطر ما عندهمش une même vision ولا des objectifs communs. علاش نركز على حاجه هذه؟ خاطر تنجم تجيكم étude de texte في l'examen اللي يقولك شنو هي المشكله مثلا في ال texte هذا. لو كان انت حكى لك على عباد ما عندهمش objectif commun، تقول له ils ne sont pas vraiment un groupe، tout simplement. يعني la nature نتاع regroupement نتاعهم ce n'est pas un groupe. الحاجة الثانية، pour faire partie وإلا pour être معناها vraiment un groupe solide موجود، interagir et collaborer en vue d'atteindre des objectifs. يعني ما نجموش نحكيو على un groupe فيه واحد حاط تحته عباد يقول لهم هاي انت اعمل هكا، انت اعمل هكا، لا يتناقشوا لا يتشاوروا مع بعضهم، وهاكا هو يقود فيهم ويقدوا. هذوكم ما همش groupe، هذوكم معناها des membres يخدموا تحته وهو يقود فيهم. Mais لهنا il faut faire attention، حكينا على interagir، يعني l'interaction entre les deux personnes، يعني la communication va et vient. يعني انا نقول لك حاجه، نعطي راي، انت تعطيني contre الراي نتاعي انا اللي قلته لك، et comme ça on peut atteindre les objectifs نتاعنا. On doit interagir، décider ensemble par exemple، et puis on collabore. On collabore يعني l'action نتاعنا تكون menée d'une façon collective، كلنا مع بعضنا on collabore pour atteindre des objectifs، un objectif، on s'en fout، المهم نخلطوا لل but نتاعنا tout en gardant des objectifs communs، ديما نفس l'objectif commun نتاع مصلحة المنظمة، مصلحة ما نعرفش انا، bon مصلحة المنظمة تكفي به. الحاجة الثالثة باش نجمو نكونو un groupe، chaque membre doit se percevoir comme un élément du groupe. ما نجمش انا نتعامل مع groupe وعباد تخدم مع بعضها، نجي مثلا نعمل réunion نقول هاي ال groupe تاع ال marketing تلموا الكل حاجتنا بيكم، يجي واحد ما يجيش، يقول لك انا لا، je fais pas partie، مانيش منهم. تقولوا ليه هاك تخدم؟ تقول لك بلي هما جابديني حاطيني على جنب ويخدموا وحدهم ومتلفيني. لا، يلزم le groupe يكون solide كله مع بعضه. اي انسان محسوب عليهم ولا متقيد عليهم اللي هو groupe، il doit vraiment faire، je m'excuse، il doit vraiment faire partie de ce groupe et être un élément qui fait des changements في وسط l'entreprise نتاعو، يعني un élément actif. فاعل، عضو فاعل في وسط l'entreprise، في وسط ال groupe اللي هو ينتمي له. يعني un petit récap لهنا، راهو la notion du groupe راهي تنجم تجي في l'examen. Donc نعاودو ثلاثة حاجات: نفس l'objectif، نعملو في interaction et on collabore ensemble، واي واحد موجود فينا يلزم يكون مقتنع اللي هو un élément qui fait partie du groupe. يعني نهار اللي نقول يجيو نتوما جماعة تدرا شنو، ما يجيش هو يبقى هكا يمهمه يقول est-ce que انا تبعهم ولا لا. خويا، يجيو équipe marketing، نجي direct، انا marketing كيف ما انت marketing كيما ذاك، احنا ال groupe marketing. لهنا فما deux types de groupes. فما un groupe formel، مجلس الإدارة، un groupe ياخذ في قرارات باش يسير مؤسسة، عندهم la même vision، l'objectif commun، ils collaborent، c'est un groupe formel. نتلمو خويا باش نحطو قوانين، باش ناخذو des décisions، نقررو في حاجات باش نبنيو المؤسسة نتاعنا. فما le groupe informel، نجمو نكونو clique تاع صحاب، groupe نقراو مع بعضنا في fac، groupe نكورو مع بعضنا، نتقابلو نعرفش انا مرة في الجمعة 4 عشية نمشيو للصالة نكورو، نتقابلو ما نعرفش بالسبت 4 5 تاع العشية نخرجو نعملو دورة ولا نخرجو حتى نسهرو. C'est un groupe informel. L'objectif commun، جينا تلمينا نحبو نمشيو نتفرهدو. On va interagir et collaborer pour atteindre l'objectif. يعني نظموا في التكويرة وكورنا ولعبنا وضحكنا مع بعضنا، وكل واحد فينا كي تسأل وتقول له انت تابع شنو، يقول لك انا تابع جماعة التكويرة نتاع نهار الأربعاء. C'est la même chose، هي بيدها كيما خدينا exemple تكويرة وإلى جماعة نهار السبت، هي بيدها تحسها تحطها في l'entreprise. Ça c'est un groupe informel ينجم يكون موجود. تنجم تدخل l'entreprise تلقى عباد كل واحد من direction، ما عندهم حد شيء، عندهم un objectif commun، كانوا نحبوا نمشيو نعملوا قهوة مع بعضنا في قدام buvette ولا ماكينة القهوة تاع الخدمة، نقطعوا ونريشوا خويا، نعملوا des interactions كل شيء، ونحنا رانا شلة ما نعرفش نسكنوا في حمام لنف. Ils ont le droit, c'est un groupe informel في الخدمة، mais نحنا ce qui compte اللي نحنا نخدموا عليه c'est le groupe formel. الحاجة اللي بعدها تويكا نحكيو على le dynamisme des groupes. Les groupes ماهيش حاجة standard، يعني اليوم نحنا groupe، غدوة نجمو نطورو نوليو une équipe. Une équipe يعني elle dépasse la notion تاع groupe. Groupe on peut être معناها مختلفين واللي تحب انت، في وسط équipe on partage les mêmes valeurs. هاو الفرق ما بين groupe وما بين équipe. ال groupe هما عباد عندهم un but يحبوا يخلطولو باختلافاتهم الكل. L'équipe نهار اللي واحد فيهم ينقص، الناس الكلها معناها باش تقول لك وينو فلان. نهار اللي يتمس فيهم واحد يقول لك لا، ذاك ولدنا منا. نهار اللي نحبوا نعملوا اي حاجه، الناس كلهم ما يختلفوش في les valeurs. يعني نهار اللي نحبوا ناخذوا décision، ما يجيش واحد يقول لك لا، انا ما نتبعكمش، ما نعملش كيفكم، خاطر انا ضد المبدا هذايا. لا، وقت هذاك يتسمى un membre تاع groupe. اما وقت اللي نحكي على la notion d'une équipe، راك باش تلقى الناس الكل يد واحده، des valeurs كيف كيف، d'une même vision، ils collaborent، ils interagissent، mais ديما pour atteindre l'objectif نتاعهم. واي واحد تسأل يقول لك انا ولد l'équipe هذيك. Le dynamisme des groupes. Les facteurs susceptibles d'affecter le développement du groupe. يعني شنية الحاجات اللي تنجم تخلينا من groupe نوليو équipe، ولا من équipe نرجعو groupe، وإلا نوليو un regroupement de personnes؟ فما حاجات susceptibles، فما حاجات قادرة أنها elle affecte le développement تاع ال groupe، التطور نتاعو. La dimension، اليوم نحنا أربعة من الناس، غدوة ولينا 10، دخلوا فينا زوز من الناس درا كيفاش خايبين، بلبزوها الدنيا كل، صبحنا لنا groupe لحد شيء، صبحنا خمسة متعاركين contre خمسة، زدنا مشينا لواحد جبد روحه. المهم حاجة من الحاجات اللي تخلي العباد تاكل بعضها، كيفنا كيف نكونوا نحنا une équipe وينقصوا منا زوز ولا ثلاثة خاطر اختلفنا في les valeurs، يعني اللي بقاو الاخرين مش ماهمش متاثروا، mais quand même معناها راهو العبد وجوده ولا عدم وجوده راهو ينجم ياثر في الفاصونات الكل. يعني la dimension تاع ال groupe مش كيما groupe ب10، مش كيما ب100، مش كيما ب1000. Les acteurs زاد كيف كيف هما susceptibles باش ياثروا لك على développement تاع ال groupe. نجم انا نكونوا groupe، بعديك واحد فينا عنده هكا vraiment du leadership، اللي نحنا في وقت معناها في un temps de crise ولا نحبوا ناخذوا décision بزربه ولا حاجه، eh ben le leader il s'impose، يجي يقول انا تبعوني. باش نجمو نتبعو le leader نتاعنا، il nous faut vraiment اول حاجه primordiale la confiance. نعطيك الثقه في الوقت نتاع ال crise، نثيقك باش انك انت تاخذ la bonne décision ونتبعك فيها، و je subis معناها les conséquences بعد مهما كانت la décision اللي انت خديتها. يعني لهنا حتى l'acteur lui-même. نرجعوا لنفس الحكايه نتاع قبيله، حكينا على la personnalité, la perception, les valeurs, et cetera وكل. يعني العبد بيدو، l'homme، الانسان زاد عنده دور كبير على الاخر comme étant un acteur في ال dynamisme تاع ال groupe نتاعنا. الحاجه اللي بعدها les normes. نجم نكونوا نحن ماشيين منظمين، بعديك ولينا majorité كذا و minorité كذا، وإلا تقسمنا على اثنين، تبدلوا، ما عادش قاعدين نتعاملوا بنفس les normes مع بعضنا، donc ينجم يتحل ال groupe. كيف ما زادا نجم نكونوا مختلفين et puis نجم نوليو كلنا كيف كيف، donc نجم نوليو une équipe. حاجه اللي بعدها اللي تنجم تاثر لك على le développement du groupe, les objectifs. وقت اللي انا نفيق في عباد تخدم في مصالحها الخاصه واحنا نحبوا نخلطوا l'objectif commun, eh ben هذه حاجه قادره تدمر اي groupe. حاجه اللي بعدها la direction, l'environnement de la relation. La direction يعني كيفاش نحنا كنا on dirige le groupe نتاعنا. كنا par exemple كنا سواسية، كنا منظمين كيف كيف، جينا واحد قال اسمع نقدم واحد فيكم، donc انا نمشي عليكم رايي، لهنا ال groupe ينجم يتمس. يجيك واحد مجدود يقول لك اي القدم الكل براو على رواحكم، انا جديد, je veux m'imposer، اي انا نولي نقود فيكم لهنا, eh ben كيف كيف. وعندك l'environnement de la relation. L'environnement de la relation، كنا نعرفوا اللي فما environnement interne و externe, mais كي نحكيو على environnement de la relation رانا نحكيو au sein du groupe lui-même. ينجم يكون l'environnement bien paisible، كانت امورنا منظمه كل شيء، تك جينا un moment de crise, donc تتبدلت الامور. ملي كنا كيف ما عطيت l'exemple قبيله كنا نخدموا مع بعضنا, collaboration, interaction، يجي واحد يقول لي اسمعني خويا توا طبق واسكت وما تحكي معي حتى شيء، بعد ما تعدى الحكايه هذيا تنحكي. يعني ça arrive و c'est حاجات susceptibles d'affecter le développement du groupe. يعني ريتوهم الخمسة حاجات هذوما: la dimension, les acteurs, les normes, les objectifs, la direction، ستة طلعوا، و l'environnement de la relation. Donc الحاجات هذوما لو كان تعطيك texte محطوط فيه ال groupe، تقول لك le dynamisme du groupe مثلا، كانوا عباد هكا يا اخي تفرقعت بيناتهم كل شيء، شنيا الحاجات اللي شنيا les facteurs qui ont affecté le développement de ce groupe؟ تشوف انت شنيا كان في ال texte عطاك des objectifs تبدلوا، ولا les acteurs بينهم واحد فيه مشكله، ولا لا ال groupe كبر ولا double ال nombre نتاعو. C'est à toi de gérer, c'est à vous plutôt de gérer كيفاش vous allez répondre, mais يلزمك تكون تحكي في الكادر. عطاك ستة كلمات هذوكم راهو il a besoin de الكلمات هذوكم الستة، حب يتعاودوا كيف ما هما. ينجم يكون texte فيه زوز، واحدة، ثلاثة، أربعة، الكل on s'en fout, mais راهم الكلمات هذوكم هما يتعاودوا. يعني ما تكتبش le nombre de groupes. فما شكون يجي la dimension معناها du groupe يكتب في عوضها le nombre de groupes. De un, le nombre de groupes يعني تحكي قداش عندك من groupe، مش قداش membres في ال groupe. يعني لهنا نحكيو على ال membership، مانيش نحكيو على قداش عندنا من groupe. يعني le nombre de groupes انت تنجم تقصد بها قداش من واحد في ال groupe, or que انت باش تحسب لك غلطه خاطر انت تقصد كلمه la dimension. مش لهنا باش نحكيو cours français ولا حاجه، juste الكلمات كيف ما هما نهزوهم صبا نحطوهم في l'examen لو كان طلبوهم منا. ال partie اللي بعدها la communication et les relations interpersonnelles. La communication، التواصل، favorise la coopération des membres de l'entreprise à travers les interactions, les régulations et la perception des finalités partagées. بالتواصل نجمو on coopère ensemble، نخدمو مع بعضنا comme étant des membres في وسط entreprise. À travers شنيا بالضبط؟ أكل les interactions، الحاجات اللي قاعدين معناها أطراف الحديث اللي نتبادلو فيهم par exemple. من بعد la régulation et la perception de finalité partagée. La régulation et la perception يعني وقت اللي نحنا في وسط l'entreprise نخدمو، لو كان انت ما توضحليش رايك وما تبررليش علاش خديت les décisions هذوكم، وما تجيش تقول لي رانا نحنا مثلا عملنا règlement intérieur يمنع منعا باتا كذا وكذا وكذا وكل شيء، تجي تفسر لي تقول لي رانا مثلا عملنا l'action هذيا باش نقصوا من استعمال الضوء، جاتنا فاتوره كبيره، donc من اليوم باش نبدلو لكم لامبي، وما ما تنساش اللي تخدم في البيرو وانت خارج ال5 طفي الضوء. حاجة عادية على الآخر، ينجم واحد آخر يقراها من اليسار، يقراها بالمقلوب، يجي يقول لك ايش معناها حاط لي طفي في الضوء؟ معناها انا مانيش قاعد طفي في الضوء. وتنجم تخلق لك مشكلة في وسط entreprise، وهذه صايرة في أكبر les entreprises، في معناها واحدة من أكبر les entreprises في تونس، يعني صارت فيها المشكلة هذه على juste بالله طفي الضوء. في وسط organisation وقت اللي نحكيو على شنية أهم حاجة فيها, en fait c'est. La communication. Si on communique mal au sein de l'entreprise, eh ben le client وقت اللي باش يخلط له le produit, il va vraiment savoir que العباد هذه قاعدة تغفص. نجم نكونوا عندنا أحسن produit في الدنيا, mais on le communique mal في ال milieu externe. تلقانا نبيعو في produit لازم يتباع في grande surface, احنا نبيعو فيه حالين حانوت و production الكل حاطينها هكاك. يعني ما نجمش انا نعمل حانوت يبيع في الياغورت, كيف ما زاد ما نجمش نعمل حانوت يبيع في chewing-gum. J'ai mal communiqué. يعني انا مع ال client تاعي نجي انا نحل حانوت كامل يبيع في الفلوريدا par exemple, ما يمشيليش. Or que كي نفرق ال produit في تونس الكل, كل région تاخذ قداش تستحق, وقتها نجم انا j'ai bien communiqué avec mon client. Plusieurs conditions doivent être réunies. En fait, هما ils ne sont pas des conditions. ولهنا مش باش نصلح ولا حاجة, باش نعطي حاجة simple. فما un schéma de la communication اللي هو un émetteur. On imagine qu'un émetteur, bon, لهنا ما نجمش, ما عنديش كيفاش نصور لكم, mais on imagine لهنا ال curseur نتاع ال souris هذا l'émetteur, بجنبه على اليمين لهنا فما عبد اسمه le récepteur. يعني un émetteur, un récepteur. L'émetteur اللي واقف لهنا باش يعدي un message bien codé لل récepteur. ناخذوها نحنا بكلمات ما اسهل, ناخذ exemple تاع واحد اسمه سامي, واحد اسمه حسان. سامي émetteur باش يقول لحسان حاجة, il doit avoir un canal de communication, soit نبعث له par Facebook, نعمل له par écrit, نعلق له ورقة في الحيط, وإلا نقولها له معناها directement. يعني سامي اختار le canal de communication كانوا باش يقولها له direct. Mais قبل ما نقولها لحسان, انا نغزر لحسان نلقاه متنرفز مثلا, نغزر لحسان نلقاه فرحان, وإلا ما نعرفش انا في اي mood, في اي humeur, وإلا حسان مثلا ما يفهمش بال allemand, donc نقولها بال allemand. Je dois faire un codage, je m'adapte les situations تاع العبد المتلقي من الجهة الأخرى. Je dois émettre le message نتاعي avec du codage. Je code le message باش يخلط له d'une façon اللي هو il peut la décoder. يلزم يعمل décodage دوب ما يخلط له message باش يفهمه. يعني انت تنجم العبد كي يقول لك راني عطشان, اول réaction تجيك يقول له شد هاك الماء. اما لو كان يقف قدامك واحد جابوني باش يموت بالعطش ويقول لك راني عطشان بلغته هو, راك ما تستناش باش تجبد دبوزه من sac تقول له شد خويا اشرب. يعني le canal de distribution محلاه, جاي وقف قدامك كلمك, انت émetteur هو récepteur. Le codage نتاع ال message, هو ما كلمكش بلغتك ولا كلمك بلغه انت تفهمها, هو وقف قدامك قال لك كلمه بالجابوني, قعدت تغزر وانت ما فهمتش ومات هو قدامك. Bon, نعطي في exemple. المهم le schéma, on doit le comprendre هكا: un émetteur يعمل codage لل message, يختار le canal de communication اللي باش يبعث به ال message نتاعو. Une fois le message خلط عند السيد الاخر, le récepteur يعمل un décodage. Une fois وصلت المعلومه, il doit faire un feedback. لهنا في حكايه ال feedback, العباد يمشي في بالهم un feedback يعني هو قال لي حاجه لازمني انا نرجع له حاجه. لا, نجم انا ال feedback نتاعي يكون OK, نجم تكون تبسيمه, نجم تقول لي حاجه نجم نهزك ونحط ونمشي. يعني le feedback, il est important للسيد l'émetteur الاولاني. انا كي نقول حاجه العبد, ال feedback نتاعو هو اللي يهمني باش نعرف ال message تاعي يوصل ولا. يقول واحد اجا مثلا باش نمشيو لدراوين, ينجم هو من غير ما مازال ما جاوبش يضحك هكا وكل شيء, نفهم من كلامه اللي هو OK ماشي. ينجم ما نعرفش نقول لعبد حاجه يهزني يحطني ويمشي, يعني ما قبلش ال message. يعني le feedback, en fait, شنيا؟ نحب نضمن message يتعدى de la façon parfaite اللي انا حبيت نوصلها ولا لا, خاطر ساعات نجم تفسر العبد حاجه, mais كي تغزر تلقاه il a le regard sur les nuages, ماهوش معاك, ماهوش متبعك جمله. ساعات نقول لك سامحني سامحني, مخي كان ضايع. Le feedback نتاعو il est important. نجم انا نغزر نلقى في وجهه اللي هو ما تحسه ما فهمش, تقول له حاسك ماكش فاهم, نعاود لك به. هذاك هو le feedback. Donc le schéma de la communication: un émetteur يبعث في message ل un récepteur, يعمل un codage, الاخر دوب ما يخلط له ال message يعمل le décodage, et puis يعاود يبعث un feedback de la façon qui convient. Mais لهنا فما un risque de déperdition du message en raison d'obstacles sémantiques et relationnels, bruit, etc. Les obstacles sémantiques هما les obstacles يعني حاجات physiques. يعني نجم انا نكون نحكي معاك في تليفون, بعد يقول لك سامحني نخرج لبرا باش صوتي يجيك اوضح, راني في boîte. ال message تاعي موجود, codage, décodage, et cetera, فازات هذوكم الكل عملتهم, sauf que المشكلة في البلاصه. نجم تكون مثلا relationnelle, كون العبد تحكي له يقول ما نعرفش علاش حاسس كاينك قاصدني انا بالذات, ما تحبش تقبل من عندي. انت تجي باش تكلم هو يقص عليك, تقول حاسك عندك مشكلة خاصة انت معايا, ما تحبنيش نحكي. يعني لهنا le message نتاعك ينجم تكون تصير له une déperdition, يعني يفقد المحتوى نتاعو. علاش؟ خاطر انت والسيد هذاك vous avez une relation plus ou moins particulière. لهنا نجمو ناخدو exemple ساهل على الاخر واللي ديما نجبدوه في وسط les entreprises نتاعنا في تونس. Bon, مش نحكيو على exemple مع exemple في entreprise, mais باش نحكيو على exemple تاع حياة العبد العادي, معناها في communication interpersonnelle. تصعب على العبد كان يدور العبد يقول اعطيني دبوزة باش نشرب, ويبقى عطشان, يقعد يمشي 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 لين يلقى حماص ولا عطار يقف قدامه يقول اعطيني دبوزة ماء, يشربها الكل فرد جغمة. اما تسهل عليه على الاخر باش صاحبه يشرب, يمد يده ينحيه له من فمه ويقول اعطيني باش نشرب ولا صب لي في كاس ولا et cetera. الفرق ما بين هذه وهذه, c'est عندك la relation ما بيناتهم. لهنا حكينا على relation بالباهي, في الاخرى l'obstacle كونك العبد ما تعرفوش, يعني tu dois adapter un message, codage bien précis باش تعرف كيفاش توصل المعلومة للعبد هذاك. يعني وقت اللي نعملو réunion de travail ونتلمو, الطفل السيد الموجود نتاع ال marketing كي تجي تفسر له تقول له راني نحب نخرج produit نتاع 5G ونعمل بيه ما نعرفش انا des flux sortants نتاع كابل درا شنو, انت تنجم تكون un ingénieur en informatique ولا chef département نتاع l'informatique و génie logiciel و compétent وتبارك الله عليك, اما السيد اللي واقف قدامك اللي خدمته باش يقد لك affiche ويهبطها لك في التلفزه, راه ما عندوش حتى علاقة بالشيء اللي تحكي له فيه وماهوش يفهم فيك. يعني tu dois coder le message نتاعك, تعديه للعبد اللي يعمل décodage, ال récepteur, تختار un canal de communication, تبعث له في ورقة والا تقولها له direct في ال réunion. المهم لازم ال feedback نتاعو يكون positif, يقول لك OK فهمتك, ويقد لك من بعد الحاجة اللي انت طلبتها منه. C'est ce qui compte في وسط une communication. وإلا عندك le bruit, نحكي معاك في الحس به. تويكا باش نحكيو على la structure. La structure, définition d'une structure. Structure, c'est un ensemble de dispositifs selon lesquels une entreprise ou plus généralement une organisation répartit, coordonne, contrôle ses activités et au-delà oriente ou tente d'orienter les comportements de ses membres. Structure هي التنظيم اللي نحن ماشيين بيه في وسط l'organisation تاعنا. نحن on est en train de répartir des richesses, répartir des ressources على العباد المتوفرين في الخدمة, نعملو في coordination, نكونتروليو les activités نتاعنا باش نشوفو est-ce que قاعدين نخلطو بالقدا ولا l'objectif نتاعنا, وزادا elle oriente والا elle tente d'orienter le comportement de ses membres. يعني يلزم باش نحكي على مؤسسة ولا une structure يلزم نكونوا عندنا الحاجات هذوم الكل. يعني en fait يعني يحسب واحد روحه يخدم في وسط organisation, ياخذ exemple تاع اي شركة ويشوف est-ce que عندها structure ولا لا. لو كان تغيب حاجة من الحاجات هذوما ما نجمش نحكي على structure. ما نجمش نحكي على منظمة ما فيهاش coordination ما بين العباد, ما نجمش نحكي على منظمة تخدم بلاش objectif وماهيش تكونترولي في les activités نتاعها. يعني ما نجم معناها منظمة تخدم مثلا ما عنديش حتى فاتوره, انا شرينا بالكلمه, شرينا مع عند fournisseur 100 درا شنو, ما نجمش نحكي على حاجة كي. يعني l'entreprise يلزم توفر فيها الحاجات هذوما الكل الا حاجة واحدة اللي هي قال لك oriente ou bien tente d'orienter le comportement de ses membres. كي نبدا نحكي في ال privé, معناها في ال société privée, معناها نحكي على elle doit vraiment orienter le comportement de ses membres, يلزمها تموتيفيهم et cetera والكل. Mais في وسط مؤسسات ساعات حكومية تلقاهم ils ne tentent même pas باش يورينتيو ال comportement. يقول لك خدام خدمته مسمار في حيط, والخدام تجي تمسو تسمع حسو, تجي تقول له باش نقصك في شهر ايش بيك تعمل هكا, يقول لك لا يا خويا انا مترسم, انا نخدم في الحكومة نجي وقت ما نحب, انا نحب نكركر دبر عليا. يعني هذاك كي نبداو نحكيو في ال domaine هذاك. يعني juste لهنا حبيت نوضح l'information تاع ما ناخذوهاش comme étant une règle générale applicable يعني في les cas الكل. نجم انت تشوف تقول يعطيك texte, تجاوب انت على قد سؤال, تقول له هاو voilà, c'est la définition de structure, راهي هذيا ماهيش structure خاطر ناقصه مثلا coordination ما فيهاش, donc ما عندهمش structure, لازمهم يعملوا كذا. يجي تلقى يحط لك حكاية يقول لك هذه مثلا حكومية ولا entreprise privée publique. يلزمك تقرا حسابك في الحاجات هذوما شويه، خاطر ال principe de gestion راه عمره لا كان قالب، يعني يعطيك ويقول لك رجع لي réponse اللي حاجتي به. عنده des mots clés يحب يلقاهم في وسط l'examen، mais mis à part de tout ça، انت يلزمك توري la part نتاع الذكاء نتاعك شويه، تتذكر في حاجات، يعني اكتب الزايد وعمرك لا تكتب الناقص. نجم تزيدو من لوطا remarque RQ deux points، تهبط للسطر تقولو au fait راهو بخلاف هذاك الكل راني حبيت نزيد نقول لك اللي راهو l'entreprise elle n'a pas tenté d'orienter le comportement de ses membres. Donc لهنا هذايا structure لازمها ترد بالها كاني privé، يعني تحاول tu te différencies من العباد الاخرين، تحاول توريه اللي انت مثلا فاهم cours ك بالكدا. بخلاف هذاك عندنا les principes organisationnels. وقت اللي نحب نحكي على l'organisation يلزمني ندخل هذه بس بالساهل معناها و brièvement باش تعديو عليه. كي نحل باب l'entreprise نتلفت، ما نحبش نلقى 10 ملمومين على نفس ال PC وال PC ات مفرتة، قال شنو نخدمو مع بعضنا équipe. تعرف شنو يلزم يكون فما؟ un mode de spécialisation. خويا ذاك اسمه le chargé بكذا وهذاك le chargé بكذا. نحب كي ندخل نلقى une organisation واقفة على ساقيها، هذا ما نعرفش انا مكلف بالتنشيط الثقافي، هذاك مكلف بالارشيف، هذاك بالامين مال، هذاك كاتب عام. يلزمني كي ندخل نلقى une organisation واقفة على ساقيها، نعرف qui fait quoi، كل واحد عنده sa spécialité في وسط l'entreprise، باش نهار اللي يعمل plus je rémunère، نعطيه le boni للسيد هذاك. نهارتي اللي ما يعملش l'objectif اللي طالبينه منه، eh ben العبد هذاك الوحيد اللي يتعاقب. هذا d'une part، mais d'autre part يلزم كل عبد عنده la spécialité نتاعو وباش l'entreprise نتاعنا تقف على ساقيها وتمشي. حاجة ثانية، un mode de coordination. في وسط اي entreprise لازم العباد تعرف كيفاش تخدم. نتصوروا نحن ترى ناخذ exemple تاع entreprise تخدم على تونس كل، عندنا filiale في قفصة وعندنا سنترال في تونس. هل من المعقول كونه تحت اطار متاع ال coordination يجي سيدي la secrétaire تطبع ورقة، تهز هكا وتمشي، يقولها عرفها وماشية، تقول والله باش نهز الورقة اللي قلت لي ابعثها لل siège، باش نهبطها لل siège في الشرقية؟ هذا ماهوش mode opératoire. يعطيها الصحة حاب تعمل coordination، mais فما des voies نعملو بهم des coordinations. فما تنجم تبعث par mail، تنجم تفاكسيهالو، تنجم تعمل درا شنو. لهنا خديت exemple هكايا flou، vague على الاخر، mais لهنا on va concrétiser le mode de coordination. يلزم يكون عندنا موجود في وسط l'entreprise طريقة تعامل نكوردينيو بها مع بعضنا باش ننسقو. يعني ما نجمش انا نلانسي حملة نتاع marketing، رانا ça y est باش لانسيو 5G، بعديك يجيني الواحد حاصيلو داخل مبهذل حالته حليله، يدخل يقول لك يا ودي شبيك مهبط باش تخدم 5G؟ اخي انا قلت لك باش نعملها للشهر هذايا. وتصير راهي في وسط les entreprises qui coordinent mal، خاطر ils communiquent mal. يعني ساعات غلطة متاع français في وسط mail مبعوث من عند directeur général يدخل الدنيا فرعسها في بعضها. 1200 خدام عادي يصبحوا لكم غدوة مقربين على خاطر اي ناقصة ولا virgule ولا صار détérioration نتاع المحتوى نتاع الجملة. يعني la coordination ما بين العباد لازم تكون موجودة. نجمو نتلمو مرة في الشهر نعملو réunion، ينجم مجلس الإدارة خويا يتلم، les cadres نجمو نخرجو كي لازم نمشيو نعملو قهوة نحكيو شوية على الخدمة. المهم لازمنا on coordonne ensemble. بعد le degré de formalisation، فماش منظمة تخدم من غير قانون. يعني أنا ما نرضاش كونه عبد يخدم مثلا مش caissier، يخدم guichetier في البوسطة. يعني تصور روحك مثلا تمشي للبوسطة تلقى واحد مثلا لابس شورت، لبسة متاع بحر ومن فوق عريان مثلا يمد لك في وراق. يعني المؤسسة كلها باش تتمس. كي باش تمشي باش تقول البوسطة خايبة، ماكش باش تقول له خويا سامحني شو اسمك، يقول لك اسمي محمد، تقول له انت يا محمد اللي تخدم في البوسطة راك خدمتك خايبة ما عجبتنيش بيك عريان. كيف كيف كالعادة راني نعطي في exemple هكاكا ك extrémiste على الاخر، comme ça تشد في مخه العبد. يعني حتى انت كي باش تعدي l'examen، حتى كان نسيت الحكاية نتاع degré de formalisation تنجم تتذكر محمد، donc يلزمنا règlement تاك تبدا تخلط، يعني تخلط لل réponse تاعك حتى كان نسيت. لهنا كي نحكي على degré de formalisation نحكي على les formalités في au sein de l'entreprise. يلزمني خويا règlement intérieur، يلزمني طريقه تعامل، charte déontologique، يلزمني نعرف نتعامل مع اللي قاعد بجنبي في الكرسي. يلزمنا une formalisation في كل شيء، لازم تكون عندي وثائق رسمية قانونيه، قداش نخلص، وينهم السوايع الزايدة تاعي، قداش عدد الكونجيات، شنو هي ال maladie، شنو هي ال maternité، كل شيء لازم يكون واضح عندي في وسط المؤسسة. يعني فما trois principes organisationnels اللي هما. Spécialisation, coordination, formalisation. أول حاجة كل واحد لازم تكون عنده spécialité نتاعو. ثاني حاجة لازمنا كوردينيو بين بعضنا. ثالث حاجة باش نجمو نتعايشو يلزمنا قانون. Les formes organisationnelles. فما plusieurs formes organisationnelles موجودين depuis longtemps وماشيين ويتطوروا، كل عام عامين تطلع لنا مثلا حاجة جديدة. عندك la structure formelle, pensée, planifiée, voulue par les dirigeants. Il s'agit des structures théoriques. يعني لهنا قاعدين نحكيو نحن على la structure formelle في وسط المؤسسة، يعني الأمور bon, formelle بالعربي ما فما. المهم فما مثلا discussion formelle, discussion informelle. Discussion formelle يعني نبعث لك mail محطوط فيه bonjour cher monsieur درا شنو، تهبط للسطر، je suis فلان tatati tatata، في الاخر بالكل cordialement ولا amicalement. يعني الحاجات كيما نقولوا نحن كل بالجوان بتاع بالجواندوات كيف ما نقولوا نحن في حياتنا العادية. يعني la structure formelle يلزمها تكون pensée, planifiée, voulue par les dirigeants. Les dirigeants, ils imposent الحاجات هذوكم. لهنا il s'agit de la structure théorique، يعني حاجة théorique على الاخر، كونك في lettre de motivation يلزم تشكر l'entreprise وتقول لهم merci de bien vouloir agréer mes salutations les plus sincères. Déjà اصلا الكلمة اللي تلمو من ذل ورخص، يعني حاجة énorme، يعني grave على الاخر، كانك تجي العبد تقول له merci de bien vouloir accepter mes salutations، يعني بجاه ربي يرحم والديك اقبل مني كونه باش نقول لك mes saluts. عمرها لا صارت، sauf que il s'agit de quelque chose de théorique على الاخر. السيد اللي عمل la lettre de motivation هو حب هكاكا كونه باش تكون، نقلناها الناس كلها هكاكا. عندنا توا 40 سنة واحنا نكتبوا من لوطة بجاه ربي يقبل مني السلام نتاعي، راهو صادق على الاخر. ساعات اصلا معناها تعمل copier-coller تبعثها طول من pas تركز معاها. الحاجة اللي بعدها la structure informelle se crée qu'il existe ou pas d'organigramme. Il s'agit des réseaux de relations informelles, des relations d'autorité non prévues. يعني في وسط أي منظمة عندك la structure formelle نتاعك اللي هي بأمور خدمتنا وكيفاش باش نديريجيو وكيفاش باش نقدو وشنو هي الأوراق اللازمة وشنو وشنو وكل شيء. Les dirigeants يخططوا ويتلموا tout ce qui est formel، أمور خدمة كل. La structure informelle هو يا سيدي العرف اللي هو أصحاب هو والشاوش اللي برا بالكل، على خاطر يجي نسيبو، يعني تلقاهم يعملوا في قهوة مع بعضهم يفدلكوا. الحاجات هذوما يتوجدوا علاقات interpersonnelles بين العباد. Ce sont des relations informelles, des relations d'autorité non prévues. يعني نجم تكون ما نعرفش انا مرتي تخدم في ال marketing وانا نخدم في ال RH وصحاب مع بعضنا كل شيء، mais وقت اللي نلقاو يقاونا نحكيو مع بعضنا وريكشين على رواحنا، نجم نكونوا صحيح نحكيو في الخدمة، mais هذيك تدخل في structure informelle. انا وياها ما عندناش la même tâche وما عندناش une interdépendance de l'emploi. خدمتها وخدمتي ما في بيناتهم حتى lien يخلينا كونو نحن نقعدوا مع بعضنا باش نحكيو في الخدمة. يعني نجمو نحكيو مع بعضنا، l'ingénieur يحكي مع ال directeur général، يحكيو مع يحكيو كل شيء، mais il s'agit de la structure informelle, que ce soit عندنا organigramme والا ما عندناش. علاش؟ خاطر ils sont basés sur le réseau de relations informelles، علاقاتنا الشخصية. اخر partie تو باش نحكيو عليها la fonction ressources humaines. حاجة تعمل الكيف كونه في ال première année يفسروا العباد c'est quoi les ressources humaines. La mission de la fonction RH, فما deux volets distincts. عندك des activités de gestion وعندك des actions à valeur ajoutée à destination de la direction, des managers et des salariés. يعني في ال ressources humaines نخدموا على حاجتين، نعملوا في gestion تاع برشا حاجات و en même temps نعملوا في حاجات اخرين orientées للخدام ولا direction لمصلحة المؤسسة, tout ce que tu voudras. يعني انا comme étant un DRH, un directeur des ressources humaines، يلزمني نقد traitement de la paie، نعمل gestion de la paie، نعمل la gestion du temps au sein de l'entreprise، سوايع زايدة والحكايات هذوكم الكل. يلزمني نعمل une évaluation annuelle باش الخدام وقت اللي يجي طالب ال prime تاع 13 mois ولا يجي طالب ال prime sur le rendement، انا à la base لازمني نحط des standards باش نعمل له évaluation. علاش نعطيه 10 على 20 وعلاش نعطيه 20 على 20؟ شنو اللي يخليني يعني je note؟ يعني y a tout un travail قبل اللي حبينا لهنا نفسروه في la mission de la fonction RH كونها تمس حاجتين: on gère des activités et on gère le capital humain à la fois. يعني motiver les équipes ou développer les compétences. On peut motiver les équipes وقت اللي نحط une politique de rémunération باهية، وقت اللي نوفر des conditions de travail باهيين. كيف ما زاد je peux développer les compétences وقت اللي نجي نعمل له coaching، وقت اللي نجي نعمل une formation للخدام نتاعنا، etc., etc. C'est tout un océan. مش خاطر انا نقرا ingénierie des ressources humaines. Les activités de la fonction RH: organisation du travail، يعني تدخل انت المؤسسه، شنو اللي منعنا باش يكونوا عندنا مثلا 20 واحد يخدموا في l'accueil برا؟ علاش ثلاثه؟ علاش ما همش زوز؟ علاش زوز ما همش ثلاثه؟ يعني هذوما اسئله يتسائلهم العبد وكل شيء. هذيك الامور هذه كلها ترجع بالنظر لل RH. في l'organisation de travail، كل emploi، وفما فرق ما بين emploi وما بين poste وما بين العبد هو بيدو l'emploi. به centre d'appel ينجم يكون فيه trois emplois و100 poste. هاو كيفاش، هذه حاجة معناها ليكم انتوما على طول على طول باش ما عادش تغلطوا بيناتهم جميع. trois emplois قلنا و100 poste. 100 poste هو قداش عندي انا من PC، قداش عندي من خدام قاعد يخدم في ال poste هذاك. Mais les trois emplois ينجمو يكونوا un recruteur, un directeur général و un seul opérateur في التليفون. يعني 97 عبد، plutôt 98 عبد يخدموا في نفس l'emploi اللي هو opérateur téléphonique، لاهي يهز في التليفون ويعلق، يبيع en ligne، vendeur، ما نعرفش انا، n'importe quelle خدمة. Le seul emploi اللي يلمهم 98 عبد اسمه كذا، الصفة متاع خدمته شنيا. الاخر مثلا، نفرض exemple، الاخر لاهي يخلص في العباد والاخر directeur général. يعني 100 poste اللي هما 98 واحد هازين تليفون، الو شنو احوالك، انا فلان هاني باش نبيع لك شنو، وواحد عام في recrutement، الاخر عام في كذا. هذاك le poste. L'emploi هو قداش من صفة متاع emploi موجودة عندنا في وسط l'entreprise. في وسط لهنا نرجعوا لل cours نتاعنا تويك، انا لهنا باش نحكي في l'organisation de travail. في l'organisation de travail، خدمة ال ressources humaines كانوا يحدد لك قداش تستحق من خدام خدمتك. مش نحنا عندنا مليار، donc ندخلوا 100 مليون خدام ونقسموا عليهم كل مليار اللي عندنا فلوس، معناها شهرين. لا، بخلاف هذاك في ال ressources humaines نعملوا le recrutement, la formation, la rémunération, la gestion des carrières et des compétences اللي هي GPEC نجم تكون، وعندك la communication interne. يعني اي حاجه قاعدين نبعثوا فيها في وسط l'entreprise تدخل في حاجه simple اسمها le SIRH, le système d'information des ressources humaines. يعني même حتى la boîte mail اللي نتعاملوا بها ما بين بعضنا، at نعرفش انا، at اسم l'entreprise.com درا شنو، les échanges هذوكم زادا c'est le rôle de la RH باش تجاري les informations المتعديه. نجم يكونوا زوز خدامه عندهم accès ل les PC نتاعهم، le directeur général, il peut accéder من ال PC نتاعو لل PC نتاع le directeur، يدخل ويشوف les documents والحاجات هذوكم الكل، sauf que السيد اللي يخدم تحت ال directeur ما عندوش الحق يدخل يشوف PC. يعني la gestion même de l'information في وسط l'entreprise, elle est gérée au niveau de la RH. حاجة اللي بعدها، la place de la fonction RH dans l'entreprise. لهنا كل واحد وكيفاش يتفنن. قال لك très variable selon les entreprises. صحيح، entreprise تبدا فيها 2000 خدام يلزم تكون ال RH عندها قيمة خاطرها باش تجاري لك 2000 خدام. اما entreprise فيها خمسة من الناس، ما نجمش يجي نعمل un département RH pour gérer خويا recrutement و formation تاع جارة، معناها تاع خمسة من الناس، معناها يعني ما تستحقوش un département. يعني tout dépend انت و l'entreprise، حتى وانت و l'activité نتاعها. يعني انا ما نجمش نجي نعمل un département RH في وسط entreprise de consulting RH. يعني فما عباد يحلك des entreprises، يقول لك مثلا انا عندي un cabinet de recrutement، خدمته السيد هذايا الشركات تبعث له تقول له راني حرت، راني عندي un profil complexe صعيب شويه، mais يلزمني عبد بركه معناها باش يقد لي الحكايات هذوما الكل، راني لوجت لوجت وما لقيتش. يقول له شنو تحب ال profil؟ يقول له نحبوا ما نعرفش عامل bac plus 5، عنده 6 سنين expérience، انتوما ب réseau المعارف نتاعكم خويا دبروا لي عبد هكا. ال cabinet de consulting ولا de chasseurs de têtes يعمل؟ يمشي ويدور على ال portefeuille اللي يعرفهم الكل ويهز تليفون يقول اهلا خويا، احنا cabinet الفلاني، عندي ليك offre. نعرفوا اللي انت تخدم في l'entreprise الفلانية عندك 6 سنين، ما تخافش، انا juste باش نعملو معاك قهوة باش نعطيوك offre صغيرة وانت c'est à toi de gérer. ويمشيو يتقابلوا معاه، ساعات يقنعوه، ساعات لا. المهم فما عباد اللي يخدموا خدمة هكايا، un cabinet مثلا de recrutement خدمته كونه هو un chasseur de tête. لهنا اللي حبيت نقولو، قالك très variable selon les entreprises. نجم تكون entreprise فيها هذه 1000 عبد، ما تستحقش l'activité، معناها ال fonction RH باش تكون عندها بلاصة في وسط l'entreprise. علاش؟ خاطر كلهم يخدموا في ال RH الكلهم. منين تلفت الدور نلقاهم كل واحد فيهم ينجم يقد ال fiche de paie نتاعو وحده، وينجم يطلع les besoins en formation نتاعو، ويعمل لك la gestion de la carrière نتاعو، معناها وليه لك زاده بال com interne. يعني ماهيش مربوطة ب entreprise كبيرة ولا صغيرة بركة، مربوطة زادة بال entreprise هي elle-même، qu'est-ce qu'elle est en train de faire. حاجة الأخرى، فما une tendance à l'externalisation، sous-traitance des activités à faible valeur ajoutée. يعني ساعات فما خدمة في ال RH باش تضيع لنا برشا وقت، باش تلهي لي département كامل، باش يغطسوا فيها، باش يسيبوا les fonctions تاعهم. تلقاه اللي يخدم في ال recrutement يهبطوه: هاي يجي اخويا، عندنا période d'évaluation، ماك تعرف احنا 5000 خدام ولازمنا نقدو لهم fiche d'évaluation باش نحكيو معاهم ونقيموهم، باش نعطيهم prime ات، بالله يسيب ال recrutement ويجي معانا. يمشي هو خويا، من بعد خويا خمسة من الناس ils démissionnent، فما أربعة عملوا départ à la retraite، eh ben العباد هذوكم تسعة من الناس بقينا واحلين. ال recruteur ماهوش لاهي، لاهي في حاجة أخرى. الحاجة الأخرى اللي هما يخدموا فيها، l'évaluation، on peut faire une sous-traitance. نجم تمشي ل un cabinet de consulting RH، تمشي طيش له خويا 5000، تقول له هاي ال base de données تاع خدامة، هاو كل واحد فيهم خويا اش خدم وش عمل وش قد الساعة من السنة، هاي l'évaluation، بالله ما تصب لي قد لي الحكاية، حسب لي كل واحد قداش باش ياخد rémunération. Donc les activités اللي عندهم une faible valeur ajoutée في الخدمة، يهمو كان الخدام وما يرجعوش بالمصلحة للمؤسسة، نجم نعمل لهم externalisation، نبعثهم العبد اخر. J'espère que كملنا ال cours هكايا، ان شاء الله يكون معناها واضح الكلام الكل. Je serai entièrement à votre disposition، mais à condition que يعني في الفيديو لو كان بالحق فما حاجة مثلا مش واضحة وانت تتفرج في الفيديو، prends des notes، قول لي مثلا ما نعرفش، حتى مثالش capter الوقت، قول لي في الدقيقة كذا وكذا، بعديك كلمني انا تنرجع ن vérifier الفيديو فما حتى مشكل. Mais مش تجي مثلا تقول لي اسمع راه ما فهمتش partie نتاع كذا. يعني نتصور كانوا واضح على الاخر، déjà فيديو طويلة ياسر باش تجي. هاو كان نتوما تستحقوا حاجة قولوا لي، à condition que بالحق تكونوا تفرجتوا في الفيديو. به، glossaire. لهنا الكلمات اللي بالحق il faut retenir، يلزم واحد يعرف فرق بيناتهم وكل شيء. لهنا juste، bon، مانيش باش نركز على برشا حاجات كبار، باش نحكي على organigramme كهو اللي هي موجودة لهنا، représentation schématique de la structure formelle de l'entreprise. هذوما نحكيو على كلي مربع تلقى لهنا فيه محطوط DG، directeur général، تحته un directeur مثلا commercial، directeur RH، directeur marketing. تحت هذوكم زادا كيف كيف باش تلقى مثلا تحت ال directeur RH تلقى responsable recrutement، responsable formation، responsable درا شنو. يعني ريتها هذيك ال hiérarchie، on peut la représenter par un organigramme اللي هو une schématisation، تصوير. يعني كيف ما ريت هذايا اللي احنا اللي راهو فيه توا، اسمه un tableau. L'organigramme هكاكا بالضبط، il peut contenir اي حاجه. نجم نستعملو وانا نحكي على hiérarchie، كما نجم نستعملو نحكي على حاجه اخرى. نجم نحكي على افكار، نقول انا فكرتي كانت هكا، قسمتها على زوز افكار ومن بعد قسمتها على شوف. يعني من الاخر l'organigramme كلمه رانا نستعملوها pour dire حاجه bien structurée formellement، مقسمه. Mais لهنا l'organigramme في وسط l'entreprise، c'est la représentation schématique de la structure formelle. البقية الكل يلزم تكونوا عندكم عليهم فكرة. C'est quoi une valeur؟ C'est une conviction profonde et stable quant à la supériorité d'un mode de conduite ou d'un objectif de vie. يعني les valeurs هما القيم نتاعك ثابتة اللي ما تتبدلش، اللي مهما كانت الأمور نتاعك ومهما كانت المشاكل راك باش تبقى ديما وفي للقيم نتاعك. J'espère que واضح الكلام الكل، كملنا ال chapitre نتاعنا. Je vous souhaite une très très belle soirée. Bon، طولت ليلة ياسر، فيديو بساعة، donc ليلتكم زينة. Merci beaucoup.